السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم ايكونومست في الفيديو الجديد، فيديو ديال المانجمنت انيسياسيون مانجمنت ديال السيمستر 1 ديال الباشلور بكالوريوس ديال ليكونومي جميع لي فيليير ديالو. اي اوسي هاد الكور هذا راه صالح لي زيتيديون ديال ليسونس فوندامونتال اس حتى هما كيقراو المانجمنت نفس الحاجه، ولي زيتيديون اللي كيقراو في لو اس تي لو ان سي جي الاف بي بي تي كلشي هم هاد الكور هذا راه صالح ليهم. دونك هاد لا سيونس ولا بارتي رقم جوج ان شاء الله غادي نشوفوا فيها بارتي جديده اللي هي ديفينيسيون دو لونتربريز. ديجا في لا سيونس اللي فاتت شرحت لكم المانجمنت كونسيبت ديفينيسيون ديالو لي فونكسيون ديالو حتى لي نيفو دو مانجمنت استراتيجيك مانجمنت اوبيراسيونيل ومانجمنت تاكتيك. دونك اليوم نشوفوا ان شاء الله ديفينيسيون ديال لونتربريز. دونك بالنسبه لا ديفينيسيون ديال لونتربريز كاين ديفينيسيون تراديسيونيل و ديفينيسيون سيستيميك. دونك المهم نبداو اول حاجه ديفينيسيون دو لونتربريز قبل ما نديرو داك التقسيم. ديفينيسيون دو لونتربريز. دونك ديفينيسيون كنقولوا بان اون انتربريز يعني شركه ولا مقاوله، اون انتربريز est un groupement humain، يعني انتربريز كتكون من مجموعه من الاشخاص humain hiérarchisé qui met en œuvre des moyens intellectuels, physiques et financiers pour produire, former et distribuer des richesses, conformément à des objectifs définis, réaliser un profit. دونك هذا هو ديفينيسيون ديال لونتربريز. هاد الديفينيسيون هو نخدمو به حنا. دونك ملي كنسمعو انتربريز مقاوله ولا شركه، انتربريز اول حاجه سي ان غروبمون ايمان، يعني مجموعه من الاشخاص. يعني ما يمكنش تلقى واحد المقاوله واحد شركه فيها حيوانات ولا فيها نباتات ولا شي حاجه، ضروري ان يكونوا مجموعه من الاشخاص. اي انتربريز شركه فيها مجموعه من الاشخاص، وهاد الاشخاص كاينين هما هيرارشيزي. كيفاش هيرارشيزي؟ يعني كاينه التراتبيه. لا هيرارشي كنهضروا على هيرارشي، يعني واحد كيحكم على اللي تحت منه. كنلقاو الديريكتور جينيرال كيحكم على الديريكتور اللي تابعوه، كيحكم على لي شاف، كيحكم على هذا اكسيتيرا. كنلقاو واحد التراتبيه، يعني واحد كيحكم على الاخر. دونك هاد الجروب ديما اللي فيهم لا هيرارشي كي مي اون اوفر دي مويان، يعني هاد لونتربريز اللي هي جروبمون ايما هيرارشيزي ضروري من دي مويان، ضروري من دي ريسورس، يعني ضروري من الموارد، ضروري من الوسائل. دونك هاد الجروبمون ايمان كيستعملوا وسائل اللي هما انتيليكتيال فكريه، يعني لي زيدي افكار لي بلان داكشي. فيزيك يعني شي حاجه فيزيك ماديه بحال لي زيكيبمون لي ماشين لوكال اكسيتيرا. اي فينانسي وماديه، يعني انتربريز هي مجموعه من الاشخاص. هاد الاشخاص اللي كيكون تراتبيه بيناتهم، هاد الاشخاص كيمي اون اوفر كيستعملوا ولا كيعطيو كيحطوا واحد لي مويان اللي هو انتيليكتيال فيزيكي فينانسي، وكيستعملوهم علاش هاد لي مويان هادو؟ كيستعملوا بور برودوير باش نتجو
former يشكلوا et distribuer. هنا كنهضروا على la production, la formation et la distribution. distribution التوزيع ديال la richesse. يعني entreprise راه كتكري واحد la richesse, كتكري واحد الثروه richesse. هاد الثروه هادي هي لا فالور اجوتي, القيمه المضافه. هذيك لا فالور اجوتي راه كتنتجها لونتربريز. دونك كتفرق على لي ديفيرون زاجون اللي كاينين في ليكونومي. دونك هاد لا برودكسيون فورماسيون لا ديستريبيسيون ديال هاد لا ريشيس راه كيكون على حساب لي زوبجيكتيف ديفيني اللي هو رياليزي ان بروفي. ان اي انتربريز راه ضروري يكون عندها واحد لو بيت اللي هو رياليزي ان بروفي. وهنايا كنهضروا على ان جميع هاد لي بيرسونيل كنسميو بيرسونيل, يعني جروب ايمان كيتسمى البيرسونيل, كيمشيو فواحد لوبجيكتيف اللي هو لا رياليزاسيون ديال لو بروفي ديال لونتربريز. دونك دابا بالنسبه للديفينيسيون ديال لونتربريز كاين عندنا جوج ديال لي ديفينيسيون. كاينه لابروش تراديسيونيل ولا كاينه لابروش سيستيميك. دونك غنبداو باول حاجه هي لابروش تراديسيونيل de l'entreprise. L'approche traditionnelle de l'entreprise. Donc l'approche traditionnelle de l'entreprise فيها جوج ديال التعاريف. كيقول لك بان بتيت ا لونتربريز. المهم هاد راه هاد لابريفياسيون هادي اللي كندير هنا, هادي راه هي انتربريز غير ابريفياسيون كنستعملوها بزاف. انتربريز. دونك لونتربريز entend qu'une unité de production. هذا أول définition. هو كنقولوا l'approche traditionnelle. l'approche traditionnelle كنعرفوا l'entreprise بأنها unité de production, وحدة للإنتاج. دونك بالنسبة لهاد l'approche هادي كتقول لك بأن l'entreprise est une unité de production. L'entreprise étant une unité de production, c'est-à-dire que l'entreprise est une unité économique dont la fonction principale est la production des biens et services destinés à être vendus au marché. Donc, à la sabat tarif hada, l'entreprise est une unité wahada dont la fonction principale est la production des biens, سلع et services. biens et services يعني سلع وخدمات destinés à être vendus au marché. دونك هذا هو التعريف الاول التقليدي للشركه. التعريف التقليدي للشركه كيقول لك بان لونتربريز ايت اون يونيتي دو برودكسيون, يعني بان الشركه ولا المقاوله هي وحده اللي النشاط الاساسي ديالها هو الانتاج ديال السلع والخدمات باش تبيعهم في لو مارشي. هنا كنهضروا على لوبيراسيون دو برودكسيون. هنايا كنهضروا على لوبيراسيون دو برودكسيون ولا لو بروسيسيس دو برودكسيون. هنا كنهضروا على اوبيراسيون ولا لو بروسيسيس. اوبيراسيون دو برودكسيون, اوبيراسيون دو برودكسيون ولا لو بروسيسيس. لا le processus de production de l'entreprise, يعني العملية ديال الإنتاج. Donc par l'opération de l'entreprise, كيفاش كدير l'entreprise par l'opération de production, le processus de production. Donc l'entreprise transforme les flux internes كتحولهم les flux externes ولا كيتسموا flux de sortie. Donc كي بحال هكا دابا هي l'entreprise. Donc هنا كيكونوا flux d'entrée كيتسموا flux d'entrée وكاين flux de sortie. هاد الفلي دونطري كيتسموا input ولا كيتسموا entrant, وهادو كيتسموا output ولا كيتسموا extra. Donc l'entreprise
هذا هو le processus de production. L'entreprise تدخل les inputs les entrants يعني كدير la transformation ديال les flux d'entrée pour en flux de sortie يعني كدير transformation ديال les inputs اللي هما l'entrant الاوتبوت اللي هما اكسترون. دونك شنو هما هاد لي فلي دونطري ولا لي انبوت؟ لي انبوت هما هو اول حاجه لو ترافاي دي بيرسونيل. البيرسونيل هما لي سالاري ديال العمال. ترافاي دو بيرسونيل فيهم لو كابيتال اللي هما دوك لي زيكيبمون les équipements, le fond, donc le flux, les machines, les bâtiments, etc. Donc, c'est entrant. Et aussi les consommations. Les consommations intermédiaires. Les consommations intermédiaires, les matières premières, l'énergie, طاقة, etc. بالنسبة لهاد الاوتبوت هما لي بيان اي سيرفيس اللي كيتنتج بيان او سيرفيس. هادو هما لي اوتبوت. دونك لونتربريز اون طون كونيتي دو برودكسيون يعني لونتربريز هي واحد لونيتي اللي كدير ترانسفورماسيون ديال فلي دونطري اون فلي دو سورتي يعني كتستعمل لو طرافاي لو كابيتال ou les matières premières, la consommation intermédiaire, كيدخلوا لونتربريز باش تحولهم دي بيان سيرفيس. هذوك لي بيان سيرفيس كيخرجوا داكشي اللي سميناهم اونترون. دابا هادو كيدخلوا وسط الشركه كيتكونسوماو وهادو لي بيان سيرفيس كيخرجوا من الشركه باش يتباعوا. دونك هذا بالنسبه لهادو. دابا نبقاو نيت في هذا بوغ. هنا كاين واحد ديفينيسيون اخر اللي داخل هنا هو لونتربريز. قلنا l'approche traditionnelle l'entreprise en tant qu'une unité de production. دابا petite b définition راه داخل نيت هادي. l'entreprise en tant qu'une unité de répartition. توزيع. هنا كنهضروا على répartition de richesse. répartition unité de répartition يعني وحده اللي توزيع كتوزع داك لا فالور اجوتي اللي كتكريي لونتربريز. دونك هنا كنعرفوا ان لا كونتربارتي دو لاكتيفيتي دو برودكسيون دو لونتربريز سو ترادوي بار لا فونت يعني لونتربريز كتبيع وكتحقق واحد البينيفيس يعني واحد الدخل. دونك لو برودوي دي سيت فونت doit permettre à l'entreprise يعني داك لا فالور اجوتي. هنا كنهضروا على لا فالور اجوتي. دونك ملي كنقولوا ان هذه كنعنيو بها ان les richesses ثروات les richesses يعني valeur ajoutée القيمة المضافة valeur ajoutée créée par l'entreprise répartie sur l'ensemble des agents économiques. Et dès que la richesse créée, اللي كتكري l'entreprise كتنتج valeur ajoutée. Donc la valeur ajoutée كيفاش كتساويها VA راه هي valeur ajoutée هي chiffre d'affaires حجم المبيعات يعني les ventes chiffre d'affaires راه كنعنيو به les ventes ناقص consommation intermédiaire. consommation intermédiaire. consommation intermédiaire راه داخل فيها لي زاشا داخل فيها ماتير بروميير داخل فيها لينيرجي. هادشي كلشي داخل في لا كونسوماسيون انترميديير. هكا كتحسب لا فالور اجوتي. دونك لا فالور اجوتي اللي كتكريي لونتربريز راه كتقسم على لي ديفيرون اكتور على حسب البارتيسيباسيون ديالهم في لاكتيفيتي ديال البرودكسيون دو لونتربريز. يعني ان لا ريشيس كريي de l'entreprise servent à rémunérer l'ensemble des agents économiques ayant participé à l'activité économique. Donc, هنايا لأن
la richesse créée par l'entreprise, la valeur ajoutée اللي كتكري l'entreprise كتقسم. يعني كاين le personnel العمال شنو كيدو العمال كيدو الصالير. كاين ليطا الدولة et les organismes sociaux et organismes sociaux الدولة ليطا هو الدولة لي اورغانيزم سوسيو يعني المنظمات الاجتماعيه بحال السينيساس بحال لا ميتويال كيس دو روتريت هادو كيدو امبو الدوله كدير الضرائب اي لي كوتيزاسيون سوسيال كتسمى كوتيزاسيون سوسيال. اوسي عندنا لي بريتور بحال لي بنك هادو كيدو لانتيغي الفوائد. دابا الشركه كتسلف من عند البنكه دونك كتخلص الفوائد. كاين اوسي لي زاكسيونير ولا كيتسموا لي زابورتور دي كابيتال لي زاكسيونير الشركاء هادو كيدو لي ديفيدوند. الديفيدوند هو النصيب ديالهم من الارباح. اخر حاجه داكشي اللي كيبقى لونتربريز اللي كيمشي الاوتو فينانسمون. هذا غوفوني نون ديستريبي اوتو فينانسمون كتستعمل لونتربريز باش التموين الذاتي. دونك لا فالور اجوتي حنا كنقولوا بان لونتربريز كون انيتي دو برودكسيون يعني لونتربريز كتنتج سلع وخدمات باش تبيعهم. هذا التعريف الاول. التعريف الثاني لونتربريز اون طون كينيتي دو ريبارتيسيون يعني ان هذيك لا فالور اجوتي ديك القيمه المضافه اللي كتكري لونتربريز كتقسمها على لي ديفيرون اجون ايكونوميك على حسب لا بارتيسيباسيون ديالهم في لا برودكسيون اوبيراسيون دو برودكسيون دو لونتربريز. دونك هذا بالنسبه للتعريف الاول لابروش تراديسيونيل دو لونتربريز. كاين تعريف ثاني اللي كيقول لك هو لابروش سيستيميك. لابروش سيستيميك دو لونتربريز يعني كنعرفوا لونتربريز كون ان سيستيم. كنعرفوا بان ان سيستيم سي كوا ان سيستيم. ان سيستيم هو واحد لونسومبل دي زيليمون اون انتراكسيون ديناميك اورغانيزي اون فونكسيون دان اوبجيكتيف. يعني كنقولوا سيستيم هو مجموعه من العناصر اللي مترابطه بيناتها واللي كتكون ديناميك وكتكون بيان اورغانيزي اون فونكسيون دان اوبجيكتيف. كيكون عندها واحد لوبجيكتيف كومان. دونك لونتربريز كتعرف بانها ان سيستيم. لاش ان سيستيم لان لونتربريز كتكون بيان اورغانيزي. لونتربريز كتكون من دي كومبوزونت كتكون من دي زورغان كتكون لي زيليمون ديالها كيكونوا مترابطين بيناتهم كيكونوا ديناميك كيكون عندها واحد لوبجيكتيف. داكشي علاش لونتربريز تسمات ان سيستيم. دونك بالنسبه لونتربريز كنقولوا ان سيستيم كنقولوا لونتربريز سيستيم. لونتربريز لو سيستيم d'entreprise. باش كيتميز هذا السيستيم دونتربريز؟ لو سيستيم انتربريز عنده 4 كاركتيرستيك. دونك كنقولوا ان لونتربريز est un système ouvert مفتوح. l'entreprise est un système organisé منظم. l'entreprise est un système piloté. Et enfin, l'entreprise est un système finalisé. Ouvert, le système d'entreprise est ouvert, signifie que l'entreprise a des relations avec les différents composants de son environnement. يعني الشركة ما كتكونش مغلوقة على راسها كتكون منفتحة. يعني كتكون عندها علاقات مع المحيط ديالها. يعني كتكون علاقات مع لي كليون علاقات مع لي فورنيسور علاقات مع الدولة علاقات مع يعني كتكون عندها علاقات مع لي كونكورون مع لي مارشي. يعني كيكون عندها علاقه بزاف. دونك تنقولوا لونتربريز est un système ouvert. بالنسبه لونتربريز est un système organisé signifie que l'entreprise compose par des organes qui sont reliés par des liaisons. بنقولوا organisé ان لونتربريز كتكون من دي زورغان. هاد لي زورغان هادو كيكونوا مرتبطين بدي ليزون. يعني ما كنلقاوش كل حاجه مفرقه على لونتربريز. كلشي منظم كلشي مقاد كلشي مرتبط بيناتو. Piloté. L'entreprise est un système piloté. Signifie que l'entreprise est orientée vers
son contrôle rigoureux et permanent. يعني l'entreprise كتكون بيلوتي، يعني كيكون عندها شي واحد اللي كيقودها في داك الشيء اللي بغات. بيلوتي هي من كلمه بيلوت، يعني قائد، بيلوتي فير اورينتي فير سون كونترول، يعني كتمشي مقاده مزيان. فيناليزي، ملي كنقولوا فيناليزي يعني un système finalisé signifie que l'entreprise orientée principalement vers sa finalité. L'entreprise كتمشي للغايه ديالها، la finalité كاين دي finalité à caractère personnel اللي هما البروفيل والبريستيج، وكاين دي فيناليتي ا كاركتير انستيتيونيل يعني ايكونوميك سوسيال. يعني لونتربريز كيكون عندها واحد الفيناليتي، كيكون عندها واحد الغايه، والفيناليتي ديال لونتربريز، الفيناليتي برينسيبال ديال لونتربريز هو لا كرياسيون دو ريشيس. دونك هادشي اللي ممكن نقولوا لا ديفينيسيون دو لونتربريز. دونك عرفنا ديفينيسيون دو لونتربريز، عرفنا لي زابروش، قلنا كاين ابروش تراديسيونيل اللي كيقول لك بان لونتربريز اون طون كينيتي دو برودكسيون، لونتربريز اون طون كينيتي دو ريبارتيسيون. وشفنا لابروش سيستيميك اللي كيقول لك بان لونتربريز اي ان سيستيم ولي كاركتيرستيك ديالو كيكون اوفر اورغانيزي بيلوتي اي فيناليزي. جيسبر انكم استفدتوا من هاد ليكسبليكاسيون. او revoir حتى لا سيونس جايه ان شاء الله.